ذوع النخل غابات القرنفل فرعات الطول نمت من أرضها تشبه جدايل طين مبتلة منارات النخل تومي تلوح بجذعها المجدول تنادي بالكرم للي خذاه الجوع واستلى على صحراء مثل أم تسبح بيدها عتكون ضفائرها بحجر الشمس خضر تنتثر هلا عطانا الله من فضله لذيذة طيبة تحمول ولكن ما سوت والله بعد تم